احنا ناس سلميين وجاي نطالب وطن، ما نطالب دماء ولا نريد اي شيء، بس ابعدوا عنا وكفونا شركم. احنا نسوي العراق، احنا نبني العراق بيدنا. طالعين على هذا، طالعين على هذا شرف هذا، بس هذا طالعين عليه بس. والله بس هالشرف لابسينه، ما لابسين. لم نتراجع، لم نتراجع. الله شاهد ورسوله، فاتحة عندي وحق اليوم هذا فاتحة بابي عفتها وجيت، وحق الحسين الطاهر عفت الفاتحة وعفت خطاره واسوادم وجيت، وحق هذا يوم الله وحق الحسين ما نتراجع. اليوم انا نام هنا بالشارع، ها افرش دشداشتي والله ما هي ما هي ما هي ما نتراجع. ذبحوا شبابنا، ذبحونا يعني ما ليش يطلبونا، ما نتراجع. هيهات من احزاب، معك احزاب، ما نريد احزاب، هذا اخر صوت. لكن الرصاص ما يرجعنا، مسيل الدموع يرجعنا النوم. هذا نعيش شبابنا بهذا، احنا نعيش على استافنا. بس اقول كلمة، احنا ما عندنا حقد ويا اي شرطي، بس عندنا حقد ويا الشغب اللي هم جونا من غير مكان. مو من الناصريه. اقول كلمة، شغله واحدة، شغله واحدة، هذا البطل غير مال بنسي، ها اشرب من ذول ذول من الحسين. ادري انتم وين تريد توصلون؟ انتم توصلون وينه؟ وين تريد توصلون؟ احنا وراكم وراكم، مو انتم ورانا، احنا اسيادكم.